من بطن الأرض أتينا نجمل الدنيا بوجودنا، رمال على جانب الطرقات وسير فيها هنا وهناك. جمال الطبيعة يزهو بفصل الربيع، سماء تظلل الأرض ونسائم عابرة عبر سنابل القمح والأزهار الملونة. تلك هي الرؤية الخلابة، فراشات تتراقص بين الورود والأعشاب المخضرة تلقي التحية على شقائق النعمان. ما زال الأردنيون يهتمون في زراعة الأرض والتقليب الحرثي لها كي تشتم الطبيعة رائحة التراب الرطب. عبر تلك الآلة المكلفة تنشيط الأرض واستقبال كل موسم بحلة جديدة. بسمة تحتل تلك الوجوه المتعبة من حر الشمس وعناء العمل، ولكن برغم كل ذلك تزهو أساريرها عنوة تشق الظلام وتبدأ بداية جديدة من النور.